يعني أسلحة تستخدم في أسلحة ثقيلة أو مضادة للدروع. والآن نسمع إطلاقات كثيفة. أرجو أن تحتمي في مكان آخر. يعني أقول لك كما تشاهدين الآن هنالك إطلاقات كثيفة من الطرفين داخل وأيضا تحسين أخذ سلامتك يا تحسين. الآن نحن دنك إطلاق كثيف كما تشاهدون من الجهتين، من جهة القوى الموجودة خارج المنطقة وكذلك القوات الموجودة داخل المنطقة الخضراء. يعني كما تشاهدون تتواصل عمليات تبادل إطلاق النار بين القوتين الموجودتين من المسلحين داخل وخارج المنطقة الخضراء. طيب تحسين، إن كنت تسمعني، يبدو أن هنالك أيضا الأهم بالنسبة لنا هو أن تكون سالما وفي مكان محمي وألا تكون عرضة لأي خطر. نحن نحاول يعني زميلتي أن نكون في مكان آمن، لكن يبدو أن النار يطلق من جميع الجهات. نعم، الآن نسمع إطلاقات من خارج المنطقة أصلا، من إطلاقات نارية من جهة ساحة التحرير. يبدو أيضا هنالك اشتباك في المواقع الخلفية خلفنا، يعني الجهة الأخرى من الجسر الجمهوري في العاصمة بغداد. بعض الآليات هل واضح يعني سحبت أمامنا الآن؟ هل واضح تحسين من هي المجموعات الأخرى؟ يعني هل هي مجموعات مسلحة أخرى تابعة لجهات أخرى أم أنه هناك قوات عراقية؟ يعني حقيقة من الصعب جدا أن نحكم، لكن هنالك اتهامات توجه من أنصار تير الصدري من سرايا السلام بأن من يقوم بإطلاق النار هي جهات تابعة لأذرع مسلحة، لكن يعني لم يتضح لدينا هوية أو يعني معرفة هذه الجهة تحديدا كونها متحصنة داخل المنطقة الخضراء. طيب أين هي القوات العراقية تحسين؟ تحدثت بأن قوات سرايا السلام تحاول محاصرة. نعم، أين هي القوات العراقية التي قبل قليل كان هنالك تواجد واضح للقوات الأمنية. قبل قليل كان هنالك انتشار واضح للقوات الأمنية من جيش وشرطة اتحادية وحتى يعني مكافحة الشغب، لكن يعني في الساعة الأخيرة بدأ انسحابهم واضح وغير متواجد في هذا المكان تماما، يعني خاصة بعد أن دخلت قوات كبيرة ويعني سيارات كثيرة من تابعة لسرايا السلام وفيها الكثير من المسلحين. الآن ليس هنالك أي تواجد كما نلاحظ في الصورة للقوات الأمنية. الأمر مقتصر على المسلحين الذين دخلوا من جهة سرايا السلام وكذلك المسلحين أو القوات الموجودة داخل المنطقة الخضراء. روى قبل قليل أحد المصادر أو المنصات القريبة من التيار الصدري تحدثت بأنها تعمل على محاصرة مجموعة قامت بإطلاق النار على المتظاهرين داخل المنطقة، ويبدو يعني إن صحت هذه المعلومات هم من الآن يطلقون النار لكي يحولوا دون عملية اعتقالهم داخل المنطقة. أيضا قبل قليل صدرت معلومة من منصات مقربة من التيار الصدري باعتقالها لقناص قد يتهمونه بمشاركته بإطلاق النار على المحتجين والمتظاهرين أثناء دخولهم إلى المنطقة.